كلية التربية الأساسي. Tanrı unutmuş olsa. أسست كلية التربية الأساسية في الأول من تموز عام 1993، وهي أحد الكليات المهمة التابعة للجامعة المستنصرية، تضم أكثر من 15 قسما علميا وإنسانيا، ومنها قسم اللغة العربية، قسم اللغة الإنجليزية، شلونكم جماعة الإنجليزي، how are you، قسم الرياضيات، زرتكم مرة مرتاحين، قسم العلوم، قسم التربية الإسلامية، قسم التاريخ، سلموا على هتلر، قسم الجغرافيا، قسم علم الصفوف الأولى. وما تعبت، خليني أشرب مي. La presidente, la presidente, la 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 presidente. قسم التربية الخاصة، قسم الإرشاد والتوجيه التربوي، قسم الحاسبات. مع اختلاف أقسامهن فأكو أيضا قناة قبول مباشر، ومن هذه الأقسام هي قسم رياضة الأطفال. أبش بيكم دعزموني، ترى والله أحب الأطفال أني. والتربية الفنية، والتربية بدون علوم الرياضة، والتربية الأسرية والمهنية والفنية. دراسة بكل الأقسام المذكورة هي 4 سنوات، ويكون تدريس فيها فصلي، يعني يطيح حظكم لين ما تجون بعد روحي. واللي يسأل ايش عجب ما ذكرت قسم القانون، بكل بساطة يعني كلية القانون وحدها ما تعتبر ضمن كلية التربية الأساسية، وأصلا كان اكو سياج يفصل بين كلية التربية الأساسية وبين كلية القانون، بس من جت الإدارة الجديدة أو إدارة العميد الجديدة فصلوا السياج وسووها كبار وفتحوا جامعة القانون على كلية التربية الأساسية، ويا عاشوا عيشة سعيدة. كلش فرحان وأصدقائي فرحانين وأبوي فرحان وأمي فرحانة وإخواني كلها فرحانة. بالنسبة اللي يريدون يدرسون مسائي فكل الأقسام بيها دراسة مسائي ما عدا قسم معلم صفوف أولى، قسم رياضة الأطفال، وقسم التربية الخاصة. طبعا هذا المقطع خفيف لطيف عفيف عن كلية التربية الأساسية، شلون أنزل لكم مقطع عن إيجابيات الكلية والسلبيات ينزل السنة الجاية. وننزل لما يكون كل واحد مقطع أو اثنيناتهم مقطع واحد، ما أعرف كيف بعد أنا أختار. وفتر عليكم تحطون لايك، تشتركون، خاطر أيتامي، وكتبوا لي انتقاد او استفسار، انا بدي اغلس عليه. لا لا شقة شقة، ارد على كل اللي تكتبوه وارد على استفساراتكم، وان شاء الله المقطع الجاي راح اخلي افضل 5 تعليقات فوقهم بوسة، بوسة عطوانية. يلا يلا كافي، شنو لحيتوا؟ ها اللي يريد يعزمني على قسمه خلي يراسلني على الانستا على مدى طششه، تابعوني بطريقكم، ترى هناك هواي انزل شغلات تفيدكم عن الاقسام وهاي، بس عاجبني انزل تنمر. باي، داعت ابويا. ويل حوافرها نجوم الليل الثاني ميل البحر الطيب.